القرآن في 80 ليلة و80 ليلة قرآن سبسوال على يوندم ولج زهرين فلقوبت قال مست ركبتي ركبة سعيد بن المسيب 8 سنين 8 عامات قلبتي سعيد بن المسيب قلبة نكتوال أي في تقابل يكمت نبر كسوما جنتوال الزبير في النسب قال ذكر بإسناد قال كنت أخدم عبيد الله بن عبد الله عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أحد الفقهاء السبعة خادمون نبركنيال حتى إن كنت أستقي له الماء المالح وقال يكون لجاريته من بالباب فتقول غلامك العامش وهاونا مطالت نبركون ما يسفلقون نقر حتى يسو جاريا ساسفكر ما أنه بلوسيلات يا لجهن عامشو بلات له نبر قال وروى إبراهيم بن سعد عن أبيه سعد بن إبراهيم الزهري ما سبقنا ابن شهاب من العلم بشيء ابن شهاب كعلم القدم نمال إلا أنه كان يشد ثوبه لبسوني سبسب نبر عند صدره ودرته يتهتك نبر ويسأل عما يريد يفلقون نقر يتأيك نبر وكنا تمنعنا الحداثة إن لجنة كلكل النبر أي يفلقون نقر كعلم كحديث يتأيكالي صفالي يزال أيافرم ها أيزهم دينون لما وقل مجنزب إن يقل لجنة كلكل النبر بزاب اللطن نعم قال عن أبيه ابن أبي الزناد عن أبيه قال كنا نكتب الحلال والحرام حلالنا حرام بيتشان صف نبر على سنسما وكان ابن شهاب يكتب كل ما سمع ابن شهاب يسمون بونو يصف نبر حلال حرام ترغيب ترهيب ما نيوم كحديث ما نيوم كنسب كعلم عين في صف نبر فلما احتاج إليه ودسو سيفلق علمت أنه أعلم الناس كسولجو شبلت علم دال أوكوي وبصر عيني به ومعه ألواح أو صحف ومعه والزهري ومعه الألواح والصحف فكنا طيب يكتب فيها الحديث وهو يتعلم يومئذ لا الواح ينطاو لا يزو ميطافبت ينبر صحف يزو سيصف أنه ينبران قال كنت أطوف أنا والزهري ومعه الألواح والصحف فكنا نضحك به يعني طواف النار نبر السويان الألواح صحف مزقبون يزو دفترون يكتات تلالي تفال إن يكسو انسك نبرا كزهري لكن يسند الرسط على الكتب قال كان ابن شهاب يقول ما استودعت قلبي شيئا قط فنسيته قلبي لا منهم نقر أسكمتش رسيتش ولا كمال وكان يكره أكل التفاح تفاحا مبلات يطلع نبر هذا تفاح أبل نعم السوء لا حفظ طرار لم يبال يا أخوان لكن لا حفظ سيبال هون مثال الزاجر تفاح يلم بامت عندي أو سدسة حتى باقروا باتقالي يتلمد أرلم حتى باور عندي أجين تفتور إيه يقولهم لكن حفظ عند إمام الزهري الله بتأم قوي هون حفظ الله وصوت نشوف نقدر تأثير هرقبته لذا يتنككون نبر نعم ثم أبزاتون وكان يشرب العسل ما ريت نبر ويقول بلو إلال إنه يذكر ولفائد ابن أقرم يمدح الزهري ذرذاء واثني على الكريم محمد واذكر فواضله على الأصحاب وإذا يقول من الجواد بماله وإذا يقال من الجواد بماله قيل الجواد محمد بن شهاب أهل المدائن يعرفون مكانه وربيع ناديه على الأعراب أودس إمام مالك قال حدث الزهري يوما بحديث زهري من دنيا ما استودعت قلبي شيئا فنسيته إيه لا ليلة وتمساسي إمام مالك من على حدث الزهري يوما بحديث إمام مالك يسو تمارين يا زهري عندك أنا حديث نقرنا فلما قام قمت في قوم كوننا فأخذت بعنان دابته يا جمال لقوام ياسكوني على فاستفهمته هيدا جمل اللي بيت يكوت على حديثون على فزوم إمام مالك فقال تستفهمني تفدق من يالله تتيقني على هذا ما استفهمت عالما قط عند عالم أصدقني على كمال ولا رددت شيئا على عالم قط عندم عالم لا يملش على كم أي عندنا نجار كاستلال فلن بوالا حديث أصدقني على كمال هم يسمون أين قوي هنا حفظا نعم قال ابن المديني قال سمعت عبد الرحمن يقول قال مالك إمام مالك قال حدثنا الزهري بحديث طويل فلم أحفظه رجمي هنا حديث الزهري نقرن على أفسكت مال إمام مالك فسألته عنه طيكت سلزة حديث فقال أليس قد حدثتكم به نقرأ شيء اللي عليه قلنا بلى قلت كنت تكتب أنت تتفون بروي به الكتاب قال لا
لا الطفم نبر عليه قلت أما كنت تستعيد دي دقم اللي تطيق نبر قال لا አይ አይደለም አለ نعم ባሳለፈው ይጽፍ እንደነበር መጀመሪያ ላይ እንዲሁም አንዳንድ መጽሐፍ ያለበት ነገር አማ ሐዲስ አንዴ ከሰማው ያፍዘው ነበር وروى الامام احمد بن عبد الرحمن تابعه ابنه قال حدث الزهري ب100 حديث امام مالك من ይላል 100 حديث ነገረን ዙህሪ አንድ ቀን አለ ثم التفت الي ከዛ ወደኔ ዞር አለና فقال كم حفظت يا مالك ስንት حفظت مالك ብሎኛል قلت 40 ያፈስኩት ከመቶ ስንት አፈሰ 40 ኢማሙ ማሊክ يعني ዙህሪ ከዛ በኋላ ተገረመ قال فوضع يده على جبهته እጁን ግንባሩ ላይ አሳረፈ ዙህሪ ከመገረም قال إنا لله كيف نقص الحفظ እንዴት إنا لله حفظ እንዴት ደከማለ سند ላይ موسى بن محمد ضعيف على قال ما أمرني الزهري قال ما قلت لأحد قط أعد علي لا أنتم سو دغملኝ ብዬ አላቀም قال مروان بن محمد سمع الليث يقول تذكر ابن شهاب ليلة بعد العشاء حديثا وهو جالس يتوضأ فما زال ذاك مجلس حتى أصبح ليس من هلال عند الليث لا ابن شهاب كعشاء بوالا يون حديث استوصال كذاب على السني يستوص يستنتنا باللبت نقابتان يهم يساي حديث ستافز أتنكر محافظ اتقان مارك حتى እስከ ማፍረሳው በፈለከው ጊዜ ስትጠየቅ ማስቀመጥ አለብህ ይህ ነበር ህብዛቸው ከዛ በኋላ እንደመጣው አይነት ህብዝ አይደለም ልፍስፍስ قال ابو مسعر حدثنا يزيد بن الصمت قال سمعت قرة بن عبد الرحمن يقول لم يكن للزهري كتاب الا كتاب فيه نسب قومه ለዙህሪ كتاب አልነበረው ህዝቦቹን የዘር ሐረግ የጻፈበት የያዘበት ቢሆን እንጂ نعم قال أن يعقوب بن عبد الرحمن أن الزهري كان يبتغي العلم من عروة وغيره زهري كعروة كليلوشم علم يمار نبر فيأتي جارية له للصيونش جارية وطات لج نبرتش وهي نائمة فتنياتشبت فيوقظها يكسكساتها يقول لها بلويلاتها حدثني فلان بكذا كلين زينة حديث نقروني لاتها وحدثني فلان بكذا كلين الذي حديث له يعني جاري أصلا خادم نصرة بيت استعلم من تاكلتالج حديث الزهري وعروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم ما هو شأنها فتقول ما لي ولهذا من يرى هي من النوت الأولج فيقول قد علمت أنك لا تنتفعي به ولكن سمعت الآن فأردت أن أستذكره قال له عندما تتكمي بتجن أهون يسمعوتن ما طنات فلقينه بلو إذا قاعد مباتان حديثون مالتهم نعم قال خرج الزهري من الخضراء من عند عبد الملك بن مروان كسو وطا يعني الناس امراوچ ያስገቡት ነበር ይጠሩት ነበር ይቀማመጥ እንዳሳለፈ ነው فجلس عند ذلك العمود في لفيت ያለው ምሰሶ ጋር ቁጭ አለና فقال يا ايها الناس እናንተ ሰዎች ሆይ ብሎ ሰውን ጠራ ሌላውን ሰው እና قد كنا منعناكم شيئا قد بذلنا لهؤلاء فتعالوا حتى احدثكم يعني حديث ዝም ብሎ አያስቀምጡም አይነግሩም ነበር ከልከለናችሁ ነበር አሁን እነዚህ ሰዎች አስገድደውን ስለነገርናችሁ ኑ እናንተም ስሙ ብሎ ሐዲሱን ይናገራል فسمعهم يقولون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ነብዩ ሰለላሁ እንዲህ ብለዋል ሲሉ ሰማቸው አይ ሰነድ ሳይጠቅሱ حدثنا ብለው ሳይሉ قال يا اهل الشام ما لي ارى احاديثكم ليست لها ازمه ولا خطب እንዴት ነው እናንተ ሐዲስ ማሰሪያም ልጓምም ያሌለው ሐዲስ ተናገራላችሁ ይላል አይ ሰነድ ያሌለው ማለት ነው ነብዩ ብለዋል ብቻ ማለቱን ጠላ በሰነድ ነው حدثنا فلان عن فلان قال الوليد فتمسك أصحابنا بالأسانيد من يومئذ أنه كان يمنعهم أن يكتبوا عنه فلما ألزمه شأن أبدأ أن يبلي على بني هذين الناس أن يكتبوا مجمّر حديث بزي ملكوم أطافني كلكل نبر أي ثم تبلو بالحديث سينقر ما نمي سموالي جمرالي كالنسالي واشالي أفتلالفا لذا يئلم سوكالون حديثنا أي نقرم نبرا لك هشام بن عبد الملك يا أمير أسجدد للجوتشو حديث كانت يسمو استلجوتشي يا حديث كبر يا كنيوال ያን ይሄን ሲያይ እሱ ልጆች ከሰሙማ ሌላው ሰው መከልከል የለበትም ብሎ ለሌላው ሰብስቦ ሐዲሱን አስተላለፈ
كنا نكره الكتاب حتى أكرهنا عليه الأمراء فرأيت أن لا أمنعه مسلما مطافن انطلا نبرال كذا النزي سياس قدرون كذا عند مسلم لان كلك الأينال قال عن معمر قال عبد الرزاق سمعت معمر بن راشد الزهري تمارين كنا نرى أن قد أكثرنا عن الزهري كزهري بزو حديث يسماني مثلا نبران حتى قتل الوليد لك وليد سيقدل أنا وليد بن عبد الملك فإذا الدفاتر قد حملت على الدواب من خزائنه ينبروا كتابوቹ كزو خازنا وطو أي يزهري علم يتازبت حديث نسب السببت يقول من علم الزهري كزهري علم أن يقال له بلو تعالى أي بزو علم انداملت أنوكن صفي علم اندنبرون قال أول من دون العلم وكتبه ابن شهاب مجمر علم يطافه مزقبه يسبسبه ابن شهاب إيه እንዳሳለፍነው ነው የነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ሐዲስ መጀመሪያ የሰበሰበው ኢብኑ ሺሃብ ነው ዑመር ኢብኑ አብዱል አዚዝ አዝዞት ወዚና በቃለ እስቲ ቁርአን የለንም ያላችሁት እጃችሁን አንሱ Yeah.